السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين قناة تربية الطيور مع الحواشي على اليوتيوب، أهلا وسهلا بكم. احنا هنتكلم مع بعض النهاردة عن حاجة مهمة بالنسبة للناس المبتدئين. طبعا الناس اللي هي محترفين في تربية الحمام والكلام ده كله، بالنسبة لهم الكلام ده كله ما متعودين عليه أو عارفينه. احنا بنتكلم لو أنا بس راجل مبتدئ دلوقتي ولسه عاوز أعمل مشروع. احنا النهاردة هنا عند الغية بتاعت أبو يوسف، راجل محترم يعني، صديقنا يعني محترم جدا وشاطر في الموضوع ده كله. احنا قلنا إيه، نجيب من الناس اللي هي الخبرة، يعني إيه التعليم والكلام ده كله. هو راجل خبره في التربيه وربى حمام كتير وانواع، وعنده حاجات انواع بقى ايه، نبقى نعملها لكم في فيديو تاني باذن الله ونتكلم فيها مع بعض. دلوقتي بعد اذنك يا ابو يوسف، احنا عاوزين نفرق بين الذكر والنتايه بالنسبه للحمام، لان الموضوع ده انت عارف بيبقى صعب شويه او ايه. كتير من الناس اللي لسه بادئه بتعرف المشكله دي. ممكن واحد يديها ذكرين يقول لهم ده دي ذكر وانتايه، وممكن ياخدوا انتايتين وياخدوا الكلام ده كله. فده بيعمل معاهم مشاكل، وبالذات كمان لو انا ايه، لو انا عاوز مثلا ايه اركب ذكر على انتايه عشان يشتغلوا. ممكن لو انا ما اعرفش اركب ذكر على ذكر وانتايه على انتايه، الكلام الغلطات اللي بتحصل. الشباب الصغير لسه معاك عشان بس الصوت يبان. الشباب الصغير لسه بادئ معروف طبعا. القصص انت دي كلها قصدي بتحصل معاهم. بيجي اي حد رايح سوق يجي يشتري، طبعا مش واخد باله الذكر من النتايه، فلا مؤاخذه يعني بيضحك عليه. بالظبط كده، ده انت الكلام قصدي ده. فبيدفع فلوس في الفاضي، وبعدين ما بيتقرص مره، بيتقرص كذا مره. فاحنا بنقول ايه، يعني حتى يعني الناس ما بتعملش ضميرها، بمعنى بالظبط اصح كده، مثلا بالظبط. بيجي بيبيع له لا مؤاخذه الذكرين مع بعض، هو عاوز يبيع هو وخلاص. مبتدئ. فاحنا بنقول مثلا ايه، يعني احنا عايزين نقرب له المسافه شويه، يبقى ايه يعني، اه، يبقى فاهم شويه الطرق البسيطه اللي الطرق تقريبا او البسيطه. الحاجه اللي يقدر يشوفها اه يقدر اه عليها، يعني يقدر ده ذكر وده انتايه. وده انتايه، يعني مثلا هنا مثلا هنقول مثلا إيه، شويه جيب لنا ذكر، حمام. امسك اي ذكر انت شايفه ونشتغل اه عليه. نمسك له مثلا اي ذكر، هنقول مثلا معانا ذكر اهوت، ده ذكر رمايه، ماشي. تمام. وريك عشان يبقى باين ده بس. ذكر رمايه اه. معروف، بيبقى دماغه مبططه من فوق وكبيره شويه، تمام. ماشي. وبيبان ان هو يعني رقبته تلاقيها بتلمع وواسعه، اوسع شويه من النتايه، لان حلو، النتايه بيبقى بتبقى بيبان من النتايه وقفته يعني. من وقفته. لا مؤاخذه مناخيره بتبقى اكبر شويه برضه، تمام. فهمت قصدي، والصدر بيبقى اعلى. تمام. ده حاجه بتبين الذكر عامه، تمام. وبيبقى اكبر من النتايه. يعني لما يمسك الفرد كده، رقبته دي الذكر بالذات رقبته بتبقى بتلمع، معروف، اه، والصدر بيكون بتلمع او عريض. والصدر اعرض. اه، هو تمام. بيبان على طول دماغه، تقليبه، فهمت قصدي اه، وطب كده. وفي حاجه كمان بعد اذنك يا ابو اتفضل. يوسف، ان هو تقريبا لو هو في نتايه وذكر، عشان اعرفه مثلا لو احنا لسه زغاليل صغيره، اه اعرف الذكر من لا النتايه ابتدي انا لا، اميزه. الفرد الصغير اول ما بتخش تمد ايدك مثلا عند الحمام، بتلاقي الفرد الصغير الوحيد اللي فيهم الكبير بيضرب بيهوش اه، بيبتدي كده، هو يدافع عن العيش. بيدافع، هو ده الفرد الصغير. وتلاقيه اكبر من اخوه التاني، اكبر من الثاني، من اه. التاني، اه. فهمت قصدي. بعد اذنك، هما بيقولوا تقريبا ان البيضه الاولانيه دايما بتكون ذكر، البيضه عشان الاولانيه كده بيكون بتبقى اكبر سبحان في الله، ده حاجه الحجم من عند ربنا، عشان ودايما هو اللي بيدافع عن الثاني. عامة كده كده بيبقى أول بيضة بتبقى دي هي الذكر، معروفة يعني. تقريبا. دي طب حاجة في كده حاجه بتبقى تاني غير معروفة. الجسم قصدي الرقبه والصدر الواسع؟ وطبعا ما عارفين احنا الزوم بقى، اه، ان هو بيبقى الذكر بيزوم، بقى اه. بيزوم معروف كده. طب ما في بعض الاستثناءات اللي الناس تقول لك ده في ساعات النوتي بتزوم. لا بس بتبقى زومتها مش زي الذكر، هو بيزوم قوي وكده يعني. يعني بيبقى اه باينه يعني، اه لكن دي اه كانت بتبقى استثناء، لكن لا، الاغلبيه ان هي الذكر بيزوم. الأغلبية إن الذكر بيزوم طيب، ومعروف يبقى كده الراس يعني. الراس كبيره، فتحه الصدر الراس واسعه. كبيرة وصدره عالي. واهم حاجه يا جماعه بيبقى ايه، البالونه اللي تحت الرقبه كبيره شويه، معروفه على طول مع صدره، ببقى عارف ان الذكر صدره عالي ورقبته بتلمع ودماغه كبير عن وممكن نجيب لهم النتايه. نتايه برضه ونحاول ونجيب نتايه نمسكها لهم نوريها لكم ونوريها لهم برضه يعني. ان شاء الله. دي نتايه بالنسبه لدماغها دي بقى زي ابو يوسف. نتايه اهيت، بتبقى دماغها صغيره مش مربعه زي التاني. تمام. الذكر دماغه مربع، النتايه اه، الكيرف ده، مسحوبه، اه. ملمومه، بتبقى صغيره، فهمت قصدي اهي. الصدر مش مفرود، والصدر اه. مش مفرود، وبتبقى سبحان الله بتبقى رفيعه شويه عن الذكر بكتير، بس احنا بنقول ايه، رفيعه شويه. طب بالنسبه للعظميه اللي ورا، في ناس يقول لك ان العظمه اللي ورا النتايه بتبقى بتكون موسعه، موسعه، ايوه. ماشي. بس يا جماعه والله ما بقاش من ورا، عشان برضو في ناس بتقع في الكارثه ديت. العظمايه من ورا بيبقى الذكر برضو بيبقى موسع ومضيق بس زي برضه ساعات النتايه. ساعات استثناء يا ابو يوسف، انا قصدي ان ساعات الاغلبيه بيكونوا ساعات الذكور بس العظميه اللي لا، ورا بس. معلش ورينا العظميه ايه دي، بس نوريهم يعني العظميه، هو ما المقصود هو بالعظميه اللي ورا. ايوه. هنا كده
العظمايه اللي هنا اه بتبقى موسعه ومطريه. ايوه، بس دي بالنسبه طبعا هو للنتايج. دي بقى للناس اللي فاهمه. انما اه الراجل لسه مبتدئ لا مؤاخذه يعني اه بيمسك الفرد لا مؤاخذه يعني يبقى اه ذكر اه ويقول لك ايه لا ده انتاي. دي اكتريه الناس بتقع في الغلطه دي بتاعت العظميه ديت يعني بتاع مش العظميه اساسي. دي، لان هو بيبقى ذكر اصلا ويبقى موسع ملوش دعوه بالتوسيع. يعني ساعات بيبقى في ذكوره كده. انما انا راجل مثلا فاهم في الحمام، فبحط ايدي انا بشوفها الاول عليها البيضه مطريه هبيط خلاص. اه فهمت قصدي؟ هي تبتدي دي. اعرف الشغل في ايه. انما هي الذكر او النتايه ما لهمش دعوه بالعضمان اللي ورا الا لما يكون واحد فاهم قوي. اه يكون بس حد متخصص جامد، يعني انا اه شغال في الحمام مجرب لان مره هو واتنين. بيجي يمسك الفرد لانه لا مؤاخذه يعني مم. مش واخد باله، فبيمسك النتايه الذكر، بيمسك الذكر يحط ايده على العضمايه تمام ماشي، يلاقي العضمايه بتاع الذكر موسعه يقول لك ده ذكر ده نتايه. لا تمام. لا لا، ما هي اهم حاجه تقليب والبوز، والبوز ملموم مظبوط. وتلاقي وشها باين عن. اه وطبعا لو الذكر والنتايه لو احنا مثلا شايفينهم طبعا بتلاقي الذكر بقى يجري ورا النتايه لو في حكايه موسم تزاوج ولا بيبقى حاجه. في حاجه اسمها زق، اه زائق، بيبقى تلاقيه ورا نتايته على طول زائقه. اه اي ما هو بيقول لك وف- دايما الذكر بيكون دي- ورا والنتايه بيكون قدام. ايوه امال لو انت ايه. حتى عاوز تميزه. طب هي اه في مشكله لو في يبقى في مثلا ذكوره كتير في العش يعني طب في مثلا حاجه في حاجه برضو ملحوظه عايزين اتفضل نقولها اتفضل. عشان في ناس كتير قوي قوي، امم يعني لا مؤاخذه يعني ناس مربيين في البيت ومش واخدين بالهم. اه في لا مؤاخذه كره بتبقى لا مؤاخذه راكبه كره. ايوه فهمت قصدي؟ وبيبقى زائق زيه زي ما يكون واخد نتايه. تمام. الذكر بيزق وزميله التاني يقف شويه يقوم دوكا زق، طب يزقه ياخد باله ويلموا من دي قش، ازاي؟ اه ويلموا قش ويكسروا ويخصبوا بعض، يكسروا بعض هم ذكرين مع بعض. يا جماعه احنا هنا معروف الذكرين بيقفوا يزوموا وهم ذكرين اه وبيقفوا يزوموا، وبعدين يقول لك ده ما بيبيضوش. طب ما هم ايوه يا دي فيها جماعه مشكله. ذكرين، هم هم ذكرين ذكرين هم هيبيضوا ازاي؟ مش محل وفي بيض. برضه كارثه تانية، في نتايتين برضه بيبقوا مع بعض. ابص مثلا لا مؤاخذه في الصفيحه الاقيهم بيضين 4 بيضات، واحد يقول لي ايه ده انا عندي النتايه بتبيض 4 بيضات. طب ما هم حصلش. نتايتين، يقول لك البيض ببوظ نتايتين برضه. هي دي برضه منتشره قوي اه يعني يا بيبقى استاذ انتيتين احمد. مع بعض ويجيبوا 4 بيضات اربع والبيض ما بيضات بيطلعش. ونايمين عليهم. اه ودي كارثه برضه والله، يعني اكتريه الناس بيقول لي بسبب كده يا استاذ البيض احمد، مش مخصب ولا فيش اي حاجه. ولا في اي حاجه لانهم نوت. تمام وبرضه المرحله الثانيه الراجل الثاني عنده لا مؤاخذه كوره برضه. اه. فهمت قصدي؟ وبيكسروا يقول لي انا عندي الحمام ما طب بيبيضش. مشكله بقى لو في كوره ما فيش بقى ليها نوتي في العش حاليا تعمل ايه بقى؟ حاليا دلوقتي يعني في إيه، مثلا عندك اكتر من ذكر ملوش نتايه جوه العش. حاليا دلوقتي طبعا النتايه مناعتها ضعيفه عن الذكر بكتير. تمام اكتر حاجه النتايه بتموت عن تمام الذكر، تمام. فالذكر بيفضل بكل لا مؤاخذه كل العشه النوت ساعات بيموت. اه في اكتريه نوتي بتموت النوت كتير اه. بتموت كتير. تمام. ويفضل لا مؤاخذه الذكوره لا مؤاخذه يركبوا بعض ويكسروا ويهيفوا بعض الباقيين ومهيفين الحمام اللي باقي عشان كده يحصل ومبوظين مشاكل العش. ما تلاقيش فيه انتاج كويس. هي نصيحه، لو عندك ذكر واحد لا انا اخده اعزله خالص اذبحه، ابيعه اصرفه اتصرف في اي او حاجه. احاول اجيب له انتاج. لان هو والله يا جماعه لو فرد ذكر في قلب العشه لوحده والحمام كله شغال بيهيفه والله. بيهيف. دي نصيحه مني يعني. تمام لو تمام ذكر تمام. واحد بيهيفه، يجي واحد يقول لي لا ده انا بطلق الحمام، بطلق مثلا. دي مشكله برضه يا استاذ احمد. اه الحمام عندي مطلع فانا عايز اكتر في العشه، ايوه بطلق جوز بجوز. بيجي يا استاذ احمد مثلا الحمام اللي طالع الصغير، تمام النتايه البيضه الثانيه اللي هي الجوز مع بعض النتايه بتموت ماشي، تمام. يبقى فرد كبير كده. اه والصفحه الثانيه برضو كمثل، والصفحه الثالثه كمثل، بيربيهم بيطلعوا كره. ايوه اه اللي هو هنا بقى المشكله امر من الاول كمان. تمام فبيقنيهم يقول لك لا خساره ده فرد كبير وحلو. اه. طب ما انا ليه؟ لا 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 دي اه. برضو مشكله كبيره. يبقى الافضل ان هو لو اه هيقني يكون جوز طالع مع بعض ذكر وانتايه، يجي لو بقى فرد لوحده يبقى يا يبقى يبيعه يا يذبحه. ايوه، بيجي بقى يقول لي ده الحمام كان شغال وبعدين ده بطل. بروح عنده بلاقي للاسف الكارثه الثانيه دي اه لا تمام. مؤاخذه يعني. الاب نفسه اللي كان واخد اللي امه موجوده الاب والام، اه الابن بياخد الام امه اه. ماشي، والاب بيعزله. ايوه ده كمثل كده. تحصل فالحمام مشاكل كمان اه. بيضربوا بعض ويخشوا يكسروا البيض مش عارف ايه، فبيحصل يا جماعه مشكله. فاحنا
نخلي بالنا من النقطه دي نقطه برضو مهمه يا طب استاذ لو هو احمد. بقى عاوز ينقي بقى حاجه تكون كويسه، مثلا لو حاجه عندنا كويسه الجوز مع بعض وطالع مع بعض. اه ده اللي شغال منه. اه خلينا بقى لو احنا عندنا مثلا، لو انا عاوز اعمل ايه، لو انا عاوز اعزل الحمام مثلا يكون لا قدر الله تعبان، او انا حاسس ان هو تعبان، اعرف ان ازاي الحمام مثلا قدامي تعبان؟ اه بيبدا هنا الحمام، الحمام بيبدا الكش. يقف كاشش، ودي كارثه كبيره. اه. لو فرد او فردين كاشين في قلب العشه، بحاول انني اجري بسرعه اجري بسرعه. واحد زي الاستاذ احمد، يا استاذ احمد انا عندي مشكله والحمام هيبدا ايه، في فرد عندي خد جنب او تمام. فردين، دي بقى بتبقى كارثه عامله زي اقول لك زي ايه، زي الهواء، في ثانيه تلاقيه بيعدي لو اه نزل شرب. اه. بتلاقي كل يوم فرد تسلم بيكش، تسلم اه. كل يوم فرد بيكش. يا استاذ احمد طب دلوقتي انا اعمل ايه؟ لا ما انا ما اجيش بعد ما الحمام كله يتعدي يتعدي اه. وكله بيكش زي عندنا، زي مثلا الفردة لو دي الكاميرا جايباها زي الفرده دي كده. مفيش مشكله نعمل عليها زوم، احنا نعمل عليها زوم. اه ماشي. اه. يا الزوم بتاعها انا قريب. ابقى اعمله، انا اعمل الزوم عليه. ماشي زي زي الفرد ده، ده خد جنب اهوت. الفرد دوت طبعا دي لا مؤاخذه انتايه، ماشي. دي بدأ الكشف في وسط الحمام طبعا هي بتقوم عاديه الحمام بتيجي تشرب عندنا هنا الميه، بتشرب من الميه دي، فبتهدي الحمام بسرعه. كل الحمام حلو اهو، كمان يومين او بالظبط يومين اتنين بالظبط الحمام ده كله بيبدا كله يقف يكش. فدي كارثه كبيره برضو بالنسبه لايه، للحمام اللي هو للحمام التعبان ده. كلامك مظبوط، ده حتى بيقول لك لو انت عامل لهم المغطس اللي هم بيستحموا فيه وفي فرد تعبان، الافضل انك تعزل الفرد التعبان اه خالص من خالص وسطهم، خالص علشان ايوه خاطر ايوه. ما يعديش الباقيين، يعني هو بس ما يا يستحماش، فما جماعه بالك بقى والله لو شرب من كل الميه. الحاجات دي مهمه، مش المهم ان انا اشتري الحمام وعندي العشه في ثانيه. والله يا جماعه الحمام بيجي له حاجه اسمها سالمونيلا، لا مؤاخذه سال الخضراء ابيض، سال ابيض واخضر. والحاجات دي، كل دي طبعا كارثه كبيره. في ثانيه اللي انا عملته في سنين، يعني قعدت سنه جمعت لي شويه حمام حلوين من العشه او كده، بيعدي بعضه في ثانيه بيروح والله، في ثانيه في الايام اللي هي دي. تسلم يا ابو يوسف، جزاك الله كل خير. طبعا احنا باذن الله نعمل فيديو تاني مع ابو يوسف، لو حد عاوز يسال على حاجه يعني يبقى يبعت لنا في التعليقات، وباذن الله نعمل معاه فيديو تاني، ومعاه طبعا شويه انواع بقى في المكان التاني اللي ورانا ده، مش عارف هو مش باين يعني، بس هنبقى نصوره لكم يعني، حاجه كويسه يعني باذن الله. ولو عجبكم الفيديو نعمل لايك وشير على الفيسبوك، وتابعونا على قناه تربيه الطيور مع الحواوشي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الله ينور يا ابو يوسف.